والفقير والواجد والفاقد والكبير والصغير والرجل والمرأة، فلا مجال في العيد ليد متكففة، ولا موضع في العيد لعبرة متحدرة أو نفس متكدرة. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. نفعني الله وإياكم بهدي كتابه وبسنة نبيه صلى الله عليه وسلم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولكافة المسلمين من كل ذنب، إنه هو الغفور الرحيم. جيب له شرط ولا جيب له ناخذ وياه بعد انا نبي الحمد لله معيد الجمع والأعياد، أحمده سبحانه على نعم يكمل شكرها بالازدياد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له رافع السبع الشداد، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله هادي الأمة إلى طريق الرشاد. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان ما كبر مكبر في كل الجهاد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. أما بعد فيا عباد الله، إن من جميل معاني العيد صلة الأرحام ومؤانسة الأهل والإخوان، ومد يد الاتصال إلى الأقارب والأصدقاء والجيران في حالة معبرة عن كمال الألفة وجمال المودة. يحدوهم إلى ذلك مقابلة النعمة بالفرح وتلقي المنة بالشكر، ومن أجل مظاهر هذا الفرح والشكر التنادي إلى التحلي بالتعارف والائتلاف والتخلي عن التناقل والاختلاف، وفي ذلك قيام بشكر نعمة العيد أبلغ قيام، ورعاية بحقها أبلغ رعاية. ومن أسمى معاني العيد عطف القلوب على الفقراء وآتاة لهم في يوم العيد، وإغناء لهم عن اشتغالهم بالقرآن، وتنهى عليهم من العيد فقط وتكوي أحسنوا فتجسام إليهم إشراف لهم في بهجة العيد، حتى يكون أمر الفرحة بالعيد لدى جميع المسلمين سواء، كما جاء في الحديث عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم بلالا للمساكين، من أداها قبل الصلاة فهي زكاة مقبولة، ومن أداها بعد الصلاة فهي صدقة من الصدقات. فاتقوا الله عباد الله، واذكروا أن العيد هو موسم الفرح والسرور، وأفراح المؤمنين وسرورهم في الدنيا إنما هو بمولاهم إذا فازوا بإكمال طاعته وحازوا ثواب أعمالهم بوثوقهم بوعده لهم بفضله وبرحمته. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا، فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. وصلوا وسلموا على خير الورى كما أمركم بذلك المولى جل وعلا، فقال سبحانه قولا كريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد، وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الآل والصحابة والتابعين، وعن أزواجه أمهات المؤمنين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واحم حوزة الدين، وانصر عبادك الموحدين، وألف بين قلوب المسلمين، ووحد صفوفهم، وأصلح قادتهم، واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، وأيد بالحق إمامنا وولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين، وهيئ له البطانة الصالحة، ووفقه لما تحب وترضى يا سميع الدعاء. اللهم وفقه وولي عهده إلى ما فيه خير الإسلام والمسلمين، وإلى ما فيه كل خير عاجل وآجل للبلاد والعباد، يا من إليه المرجع يوم المعاد. اللهم اجزهم خير الجزاء على خدمة الحرمين الشريفين وقاصديهما. اللهم احفظ هذه البلاد حائزة كل خير، سالمة من كل شر. اللهم احفظ هذه البلاد حائزة كل خير، سالمة من كل شر. اللهم احفظ هذه البلاد حائزة كل خير، سالمة من كل شر، وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم احفظ المسجد الأقصى، اللهم حرر المسجد الأقصى، اللهم احفظ المسلمين في فلسطين. اللهم كن لهم معينا وظهيرا ومؤيدا ونصيرا. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك، وتحول عافيتك، وفجاءة نقمتك، وجميع سخطك يا رب العالمين. اللهم اكفنا أعداءك وأعداءنا بما شئت يا رب العالمين. اللهم اكفنا أعداءك وأعداءنا بما شئت يا رب العالمين. اللهم اكفنا أعداءك وأعداءنا بما شئت يا رب العالمين. اللهم إنا نجعلك في نحور أعدائك وأعدائنا، ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها، أي أنت خير، وزكها أنت خير من زكاها. ربنا ظلمنا أنفسنا، وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا، وبلغنا فيما يرضيك آمالنا، واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. وصلى الله وسلم على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.